شو الاسم الكريم؟ ادمي. ادمي؟ شو العيلة؟ نصب احتيال. ادمي النصب الاحتيال. okay خيي. انا عندي شركة وبشتغل، عندي شركة، مؤسس شركة كبيرة اسمها أيوة. النصب والاحتيال. بعتذر خي، بعتذر. طيب. بعتذر والله، بعتذر، بعتذر يا اخي، بعتذر، سامحني يا اخي. عادي يا خيي. كيفك انت؟ ليك انت، ليك انت من وين؟ ليش بدك تعرف من وين؟ بدك تربح معي iPhone؟ لا، هذا لانه من مال حرام، هذا انتخاب. عم تعجبني ها؟ صح انك صغير وولد و cute، بس عندك عقل، عندك عقل. ايه انت اللي قلتها، انت اللي قلتها 100% صح، اني صغير و cute بس عندي عقل. يعني انا ممنونك يا خيي. يعني انت بتعجبني. بس قلي صح انك انت واحد لوطي، بس والله انك ادمي. صح انك بس بعد عم بحكي معك كرامتك عم تغلط علي. شفت انا باني مش غلطان معك، انا باني مش سابك، مش غلطان معك. كلمة لوطي كأنك يا اخي من عم بتسب لي امي.